تسمية الألكانات كلها قائمة على فكرة إنك تقدر تحدد أطول سلسلة موجودة عندك، وعشان ما تقعش في الفخ ده حاول دايما تستبعد فكرة السلسلة المستقيمة وما تختارهاش إلا لما تجرب كل السلاسل التانية الممكنة. يعني مثلا لو أنت جالك الشكل ده فاللي أنت هتعمله غالبا إنك هتبدأ تنفي الفروع اللي تحت وتعد السلسلة المستقيمة وبعد كده تحسب الباقي على إنه فروع، وده غلط طبعا. لو انت جامد شويه فانت هتبدا السلسله من على الشمال وتكمل وتاخد الجزء اللي تحت معاها وتعده وتفتكر انك كده جبت اكبر شكل، لان في الحقيقه اطول شكل هو الشكل اللي هيكون على حرف يو، والباقي الجزئين التانيين دول هيكونوا يعتبروا فروع. بس دايما عشان حته انك تختار اطول سلسله دي مهمه جدا، وان انت غالبا بتختار السلسله المستقيمه. السؤال ده حتى جه في امتحان الدفعه بتاعتي. لازم تاخد بالك منها ان الالكانات اسمها بارافينات، انما الالكينات اسمها اوليفينات، انما الالقينات اسمها اسيتيلينات. اسيتايلينات. عشان ما تلخبطش منهم افتكرها بان الالكانات بارافينات، الكا بارا، انما الالكينات اوليفينات. طبعا الالكاينات اسيتيلينات الكلمتين اصلا غراب الاثنين في نطقهم، يعني مش هتحتاج تفرق ما بينهم. النقطة التالتة على قد ما هي بسيطة دايما بنساها، خد على كده. بالك دايما ان الكلور فلور بروميود في التسمية بيكونوا كلورو فلورو بروميود، حاجة بسيطة جدا بس دايما بتتنسي، او انا على الاقل كنت بنساها. بس بقى يوم ما هيحب يصعبها عليك هيجيب لك الشكل ده عبارة عن CH3 او CH2 ما بين قوسين وفي ان بره او رقم بره. في حاجة لازم تفهمها ان الرقم اللي بره ده هو عدد مرات تكرار CH2 او CH3. يعني مثلا لو جاب لك CH2 وبره حاطط لك 3 فانت هتفهم ان CH2 دي هتتكرر 3 مرات. بالنسبة للرقم اللي جوه فده هيحدد لك شكل التفرع. حالة انه هيكون رقم 2 فهو هيكون جزء من السلسلة المستقيمة اللي احنا بنرسمها نفسها زي ما انت شايف. اما بقى لو الرقم اللي جوه هو 3 فده هيبقى افرع خارجة من السلسلة المستقيمة مش اكتر زي ما انت شايف. طبعا لو انت يعني فاهم الموضوع كويس فانت هتجيبها باللوجيك كده وهتحس انها مش مستاهله كده، لكن صراحه لما انا كنت في ثالثه ثانوي كانت بتلخبطني شويه فحبيت اجيبها لك بالطريقه البسيطه دي من غير حتى ما تحاول تفهمها. بس بقى شايف الشكل ده، الشكل ده انت ممكن تحسه في الاول كده غريب او مش مفهوم، او فين السي، فين الحاجه اللي طالعه منه، فين التفرعات. الشكل ده ابسط ما يكون، كل ما فيها انك هتعد من اول فرع واخر فرع دول بكربونه، واي زاويه هتطلع معاك عباره عن كربونه ثانيه وتعد وتطلع الكربونات، والتفرعات هتعملها على انها تفرعات عادي جدا. الموضوع ابسط ما يكون. بوينت كمان عايز اقولها، انت لما تدخل الجامعه اي كليه تدخل فيها هتدرس فيها كيمياء عضويه هتجيلك مركبات الكيمياء العضويه كلها بالشكل ده. انسى بقى حوار انه يجيب لك CH3 CH2 CH2 CH3، الموضوع ده مش هتشوفه تاني غير في ثانويه عامه بس.